السلام عليكم خوتي. وصلنا دابا لافيديو الثالثه اللي غادي نشرحوا فيها لي فلو ايكونوميك. شنو هو ان فلو ايكونوميك؟ كيل سون لي تيب دي فلو ايكونوميك؟ وغنشوفوا كيلكو زيكزامبل. Donc un flux économique est le mouvement d'un bien réel, quasi réel, monétaire ou financier d'un point de départ qui est l'unité économique d'origine vers un point d'arrivée qui est l'unité économique destinataire. Donc un flux économique هو بحال التنقل، بحال يعني واحد لو بيان تيتنقل لينا من واحد لو بوين تيتسمى l'unité économique d'origine يعني المصدر حتى لواحد لو بوين اللي كيتسمى destinataire. Donc التنقل نتاع واحد لو بيان كيف ما كان يا اما غيال par exemple les marchandises ou la quasi réelle اللي هما les services monétaires اللي هما les moyens de règlement immédiat ou les financiers. Donc كانوا في واحد النقطة نتاع النقطة d'origine ومشاو لينا تنقلوا لينا c'est un mouvement تيتنقلوا لينا لواحد une autre unité اللي destinataire اللي كيتستقبلهم. شنو هما لي تيب دو فلو؟ دونك عندنا ان فلو غيال اللي هما اللي قلت لكم لي مارشانديز، كاين عندنا فلو كازي غيال اللي هو لو موفمون تاع لي سيرفيس باغ اكزومبل لو ترافاي، عندنا ان فلو مونيتير هو التنقل لي مويان دو ريغلومون ايميديات باغ اكزومبل لي سبيس كيتنقل لينا من واحد لو بوين دوريجين وتيمشي لواحد لو بوين ديستيناتير اللي كيستقبلوهم. و dernièrement le flux financier اللي هما les flux les mouvements des créances et des dettes. Donc الناس اللي شافوا الفيديو الثانيه غادي يعرفوا شنو معنى ديال créances وشنو معنى ديال les dettes. هادو حتى هما عندهم un point de départ وعندهم un point destinataire ou bien un point d'arrivée. دابا غادي نشوفوا quelques exemples. عندنا le premier exemple achat de marchandises contre espèce à 10 000 dirhams. كما تلاحظوا هاد لوبيراسيون هادي كتكون لينا من l'intitulé اللي هو achat de marchandises. شنو هي الطبيعه نتاع لوبيراسيون؟ هنا عندنا الشراء وعندنا لو موين ولا بيان لو مود دو ريغلومون اللي هو espèce ضروري كتلقاوها، وعندنا لو مونطون اللي هو 10 000 درهم. دونك هاد الجمله هادي كتسمى une opération اللي كديرها لونتربريز. هادي parmi les milliers opérations اللي كديرهم l'entreprise. دونك هنايا باش نتعرفوا على لي فلو، دونك هنا عندنا دو تيب دو فلو، كل اوبيراسيون فيها دو تيب دو فلو. عندنا هنايا في هاد لوبيراسيون عندنا فلو غيال لي مارشانديز. دونك الموفمون ديال لي مارشانديز يعني لي مارشانديز تنقلوا لينا، كانوا فواحد لو بوين دو ديبار اللي عند لو فورنيسور، هذاك لو فورنيسور عطاهم لونتربريز. دونك باغ كونسيكون تحركوا لينا، مشاو لينا لي مارشانديز لونتربريز، نقصوا لي ستوك شي لو فورنيسور مشاو لونتربريز. وهذا سي ان فلو غيال باسكو ساجي دي مارشانديز. هاد لي مارشانديز كنشوفوهم وتنلمسوهم، داكشي علاش سميناهم دي فلو غيال. و اون كونتر بارتي لونتربريز حتى هي غادي تمشي تخلص لو فورنيسور. باغ كونسيكون ليسبيس غادي ينتقل لينا، غادي ينتقل من لو بوين دو ديبار اللي كانوا عند لونتربريز في الاول، غادي تخلص لو فورنيسور، دونك غادي يوصلوا لعند لو فورنيسور بوين سي لو بوين داريفي. دونك ضروري كيكونوا deux types de flux في une opération تيكونوا deux flux اللي مضادين، يعني شي تيمشي باغ اكزومبل هنايا شي تيمشي مع لو فورنيسور لونتربريز والثاني شي تيمشي مع لونتربريز لو فورنيسور على حساب لو تيب، على حساب التيب نتاع لوبيراسيون. خصكم تكونوا هنايا شويه ذكيين باش تعرفوا كيفاش تعاملوا مع هاد لي فلو اللي هما ساهلين. يعني هنايا في اشا باينه راه لي مارشانديز راه كانوا عند لو فورنيسور مشاو لعند لونتربريز، ما يمكنش يكون عند لونتربريز وغتشري من راسها، ما يمكنش. دونك غادي نمشيو لو دوزيام تيب. لو دوزيام اكزامبل سي لو ريغلومون دي سالاريي بار شيك بانكير بور 50,000 درهم. دونك هنايا l'intitulé ولا الطبيعه نتاع لوبيراسيون عندنا لو ريغلومون دي سالاريي، يعني لونتربريز هنايا خلصات بيرسونيل ديالها اللي خدامين مع عطاتهم الاجور. عندنا لو مود دو ريغلومون هو بار شيك، خلصاتهم بار شيك بانكير، و لو مونطون خلاص تيكون ضروري، الا ما كانش لو مونطون راه ما كاين والو. دونك المونطون ضروري تيكون اللي هو 50,000 درهم. دونك هنايا نفس الطريقه نتاع ليكزامبل الاول. هنايا عندنا دو تيب دو فلو. هنايا عندنا ان فلو اللي هو هذا لو ترافاي تيمشي من عند السالاريي
وتيوصل عند لونتربريز. علاش؟ حيت السالاريي هو اللي كيقدم لونتربريز ان ترافاي. دونك لو ترافاي شنو هو لوريجين؟ كي لي لوريجين تاع لو ترافاي سي لو سالاري، يعني ماشي لونتربريز ماشي هي اللي كتخدم كوم سالاري. دونك لو سالاري هو اللي تيخدم. دونك لو ترافاي جاي من عند السالاري ومشى لعند وصل لونتربريز. هكا فهموها. و اون كونتر بارتي لونتربريز عطات الاجور للسالاري ou bien le personnel ديالها. دونك الشيك بونكير مشى من عند لونتربريز، كان عند لونتربريز. دونك لونتربريز المصدر سي لو بوين دو ديبار، ومشاو لينا لعند السالاري سي لو بوين داريفي. دونك الفلوس غادي نديرو ليكم مثلا هاد السهم هو الفلوس. دونك هاهما خرجوا من عند لونتربريز وغادي غيمشيو عند السالاري، والسالاري في الاخير غادي يحصلوا على الفلوس ديالهم، غادي يحصلوا على لو شيك بونكير. دونك غادي ندوزو لو troisième exemple. دونك exemple 3 ماشي 1. دونك vente de marchandises à crédit à 5000 dirhams. دونك غادي نحلو هاد لوبيراسيون. عندنا الطبيعه نتاع لوبيراسيون سي لا vente des marchandises، عندنا البيع. عندنا لو مود دو ريغلومون هو à crédit ou le montant c'est le 5000 dirhams. هنايا العكس نتاع achat. دونك هنايا لونتربريز هي اللي غادي تعطي لي مارشانديز لو كليون. دونك لي مارشانديز غادي يمشيو من عند لونتربريز وغيدوزو لعند لو كليون. لونتربريز سي لو بوين دو ديبار اي لو كليون سي لو ديستيناتير. لو كليون في الاخير هو اللي كيستقبل لي مارشانديز، كيوصلوا عنده لي مارشانديز حيتاش هو اللي شرا ولونتربريز هي اللي باعت. Donc c'est un flux réel parce qu'il s'agit des marchandises. Ou en contrepartie, le client غادي يخلص l'entreprise. Donc c'est un flux financier. Donc الفلوس غادي يمشيو من عند le client غيدوزو لعند l'entreprise. Donc l'entreprise غادي تستقبل الفلوس ديالها مي à crédit، يعني ماشي au moment نتاع la réalisation de l'opération، مي حتى après واحد شويه بحال après l'échange. غادي تشوفوا le cours الدرس الثاني على les modes de règlement. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا لا نوسيون نتاع لي فلو ايكونوميك. الا ما فهمتوش شي حاجه ما فيها باس كتبوا لي بار كومونتير، انا غادي نجاوبكم. لو كور سويفون غادي يكون على لو تريتمون كونطابل دي زوبيراسيون. هنايا غادي نبداو عاود لا كونطابيليتي، شويه د لا كونطابيليتي. شوفوا الا ما فهمتوش هاد لي فلو راه ما غتفهموش شي لاخر، هادشي اللي جاي. دونك حاولوا تفهموا هاد لي فلو اللي هما ساهلين بساط، ماشي شي حاجه اللي صعيبه. خصكم غير تفهموا لوبيراسيون مزيان وتعرفوا كيفاش ديروا تحلوها، وتعرفوا البوين دو ديبار اي لو بوين داريفي دو شاك اوبيراسيون. وكل اوبيراسيون عندها دو تيب دو فلو. ممكن يكون ان سول فلو. حسن نقول لكم هاد ان سول فلو في لا ديسكريبسيون فوقاش تيكون غير واحد. باغ اكزومبل لونتربريز غادي نقولها لكم دابا. لونتربريز ملي كتبغي تحول فلوسها من لا كيس لا بنك، هنا دونك كاين غير ان سول فلو. دونك لو فلو كيمشيو كانوا في لا كيس وغادي يمشيو لا بنك. دونك ان سول فلو حيتاش لونتربريز كتخدم هنايا ما عندهاش، ما كاينش شي ان اوتر اكتور اللي خدام مع لونتربريز. دونك ميرسي بور فوتر اتونسيون والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.